السلام عليكم ورحمة الله وأهلا بكم في حلقة جديدة النهاردة من حلقاتنا المهمة جدا. حلقة النهاردة هنتكلم فيها على موضوع دايما بنقول إن الموضوع اللي بنتكلم فيها المرضى هم اللي بيخلونا نتكلم فيها. النهاردة هنتكلم على موضوع اللوز وموضوع الشخير. دايما كل حالات الشخير اللي بنعملها لو كنتوا خدتوا بالكم مع كل العيانين بنقول إن احنا بنعمل عملية لوز. الحقيقة كتير جدا من العيانين بيقولوا لي يا دكتور هشام احنا ما بنشتكيش من اللوز، وكتير كشفنا لقينا موضوع اللوز اللوز بتاعتنا صغير وما بتجيلناش كتير. ليه بنضطر وليه بنعملها مع عملية الشخير؟ سؤال الحقيقة مهم جدا، وانا يعني بيهمني ان دايما اجاوب على كل استفسار وكل حاجة بتدور في زي ما بيقولوا في ذهن المريض. موضوع اللوز مهم جدا في عملية الشخير، لان اللوز استئصال اللوز ومكان اللوز بيدينا مساحة ان احنا نوسع الحلق لدرجة كبيرة جدا جدا جدا، حتى لو كانت اللوز ما هياش ملتهبة، حتى لو كانت اللوز صغيرة، حتى لو كانت اللوز مش باينة، حتى لو كانت اللوز زي ما بيقولوا مدفونة. كل الكلام ده الحقيقة ما بيهمنيش، لكن ده في حاجة كمان اكتر من كده. ساعات اللوز بتبقى بتضيف لموضوع الشخير، وخاصة اذا كانت متضخمة، وخاصة إذا كانت مترهلة، وخاصة إذا كان مكانها في مجرى التنفس، وكتير جدا ما بيبقاش باين، وكتير جدا بيتقال إن هي لوز صغيرة جدا وما تستاهلش إن هي تتشال. لكن إن إحنا بنشيل اللوز عشان بتدينا مساحة زي ما أنا قلت إن نخلي مجرى التنفس، ونقدر نعمل توسيع لعضلات الحلق، وبنشد الجزء بتاع عضلات الحلق اللي موجود في اللوز زي ما بنقول التونسيلر بيد ده بيساعدنا ان احنا نوسع عضلات الحلق. حاجه مهمه كمان جدا، الكوبليشن ساعدنا ان احنا نعمل عمليه اللوز بسهوله ويسر. ساعدنا ان العمليه اللوز سواء كانت في الكبار او في الصغيرين بتتعمل باريحيه جدا، بدون ما يبقى فيه نزيف. بتبقى وقت العملية قليل جدا. كمان مهم جدا الألم اللي بيبقى بعد العملية بيبقى قليل جدا، نتيجة ان التكنولوجي بتاعت الكوبليشن مختلفة تماما عن الليزر، مختلفة تماما عن الجراحة، مختلفة تماما عن الراديو فريكونسي اللي هو التردد الحراري. وان كانت كل الأجهزة دي موجودة عندنا في المركز، لكن احنا بنختار الحقيقة الكوبليشن عشان كل المميزات اللي احنا بنقولها. في حاجة كمان يعني عايز اقولها، ان حتى لو العيان جاي لي والمريض جاي لي وشايل اللوز، احنا تكنيك جديد جدا الحقيقة احنا بنعمله في مركزنا، ان احنا بنشتغل على مكان اللوز وبنتعامل كأن في لوز، وبنعمل لوز كأن في لوز، وبنعمل استئصال للوز. ده الحقيقة تكنيك جديد بنعمله، فبيساعدنا كمان على ان عمليات الشخير نتائجها عندنا بفضل ربنا اولا واخيرا بتبقى عالية جدا. كمان اللوز مشكلتها في موضوع الشخير الريحة. كتير جدا من العيانين بيجوا يشتكوا لي ان مكان الحلق ومكان اللوز ومكان الالتهابات المتكررة بيبقى ليها ريحة كبيرة جدا، وده من اهم كمان الاسباب اللي احنا بيخلينا نقدر نشيل اللوز مع عمليات الشخير. يا رب يكون موضوع اللوز والشخير فاتكم النهاردة، وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.